وقت الغداء. شو طابخين يلا يا اليوم؟ ماما يلا. شو طابخين اليوم؟ خبروه لريتشو، خبروه. لبن. يا سلام، دجاج ولحم عامله؟ يا عيني عليك يا ننوش، مع بعضهم. وين الفروج يا حبيبي؟ عامله ال mix اللي بحبه ريتشو. عامله ال mix مكسن. استنى استنى. حبيبتي يعني هلا انت تعبتي تعبتي بالصحن. بدنا ناكل. يعني انا بدي هشمه هلا راح يروح منظره. هذا صحني؟ ايه يا الله عاد. لا مشكلة، لازم نلاقي لها اسم. قلت لك بدي غير اسمها، انت قلت لي اتركيه مثل ما هو عجبك. مشان ما تزعل، يعني مشان ما تزعل إذا غيرنا لها اسمها، يعني يوم يجي في، بس لا والله عادي، هلا في منهم هن بيسموا، يعني بيجيبوا الشغال اذا اسمه هيك شوي صعب او كذا، يعني مثل هون اسمه ماعز، عرفتوا؟ okay يلا. بس حلو الاسم يعني شبه، انا بالنسبة لي حبيتها منه. علي ما علي حبيتها منه، قلت لها ممنوع تروح. انت بالباسبورت اسمك هيك؟ شو بدك ماما؟ اسمك شو بالباسبورت؟ اسمي يشوك. يا شورك. يا شورك، مين سماكي ماعز؟ الاثنين عندي اسم. انت عندك اثنين اسم؟ اسم الثاني مين سماكي اياه؟ بابا وماما. بابا وماما؟ بدك هيك؟ okay حبيبتي، الدجاج اختفى، بس فردت الصحن، لا تنكرزيني، ايوه. جايبه جايبه. بس فردت الصحن ضاع الدجاج، طلعتي مع الوجه حيطلع، عملتي لي مثل ابو الشاورما، بحط لي من فوق الدجاج والباقي كله مدحوش لي مخللات يا سلام عليكي، انا ليش بحب وين معلقة مينا يا حبيبي؟ يا اختي. لا سنور، ما اقول هيك ماما. وين الخبز؟ انه خبز؟ هات. في تحته خبز حطيت. والله نحط فوق كمان. خبز لبن. هذا رايحين النشويات منه مثل ال diet، قد ما كترته. تعي ماما قربي. بعد ساعتين بترجعوا بتجوعوا على الاكل، والله ما عم بمزح. ما عندها معلقة. يا اختي يا اختي دخيلك يا امي، يا سلام يا سلام. يا سلام يا سلام. هاي الاكلة صيفية وهيك بتبرد على الكرش، على القلب. اه يا ماما. مرشهم هيك يا ريتشو. بسم الله الرحمن الرحيم. خليني ادللكم معي انا. شو طبختوا اليوم؟ اعترفي اعترفي. ان شاء الله ريتو الف. بدك رز بس؟ اكله. لا لا ما في، بس خبز تاكلهم هيك مع الرز. يلا بدي انقي لها الخبز من الرز. لا كل. يلا يا عمري رح اجيب لك معلقة. الله يسلم حطي له ايديك. معلقة حبيبي وبياكل. الله يسلمك يا روح، صحتين. انتبهي تعالي. في لبن حق. على عيني والله. احلى شيء نحن وانتم انه اليوم شو طبخوا ريتشو، بكره مأمن على الطبخة. صح. ما بتتعبوا بتفكيركم بالطبخه. صحة صحة يا بابا، اشتريها لماما، ماما طبختها. عم خرب من عندك انا. صحتين صحتين يا ماما، صحتين. ما في هدوم كثير. مقبول. فيها اللقمة المدللة. لبن. صار لريته ألف صحة. طيبة وسهلة وسريعة. ما طولت فيها لا. ايه. عبارة عن انه انسلق الفروج وخالصين. هو بالشوب الواحد بيحتاج بده يطبخ. ما بتتقبل كل شيء بس بالشوب وهيك. عن جد؟ والله في منهم بياكلوا خيار لبن، صحن لبن مع نعنع شوية توم وخيار، حطوا معهم من هذا الخبز. والمعكرونة ولبن. طيب لا خفيفة. شو خفيفة؟ الثقيلة بتجي العجين والهي. لا طيبة، واحد بيقول على قلبه. واحد بالصيف بده شيء خفيف، خروف قدامه، موزة عجل اللي على اساس بدي اجيبها، بدي اروح خفيف عند زوجي. هاي توصاي، مو اي حدا بتلاقوا عنده هالموزة هي تبع العجل. دور على عروس ولا تدور على موزة عجل، بتتعذب. على ايش؟ على عروس. ايوه عم اقول له مو انا. انت عروستي، انا شو بدي كل يوم شوفك عروس. يا عمي. يا حياتي. يا حبيبي. لا تنكدي، بوس ايدك، بوس ايدك، لا تنكدي كرمال الله. انت زمانك كتب اليوم تقول لي في شيء غلط. ما معقول طيبة يا اخي.